هذا عقرب، هذا بعده، هذا يعني أبو بريس. عقرب يا ابو بريس. هذا اخطر الكائن هو هذا. وين؟ هذا بعده، هذا شوفه، هذا أوه. يعني مو يعني بشع بشكل، وصعوبة صادت السفينة. عندك هذا هم صعوبة صدناها بشرك وقتلناه. شنو هذا؟ انت تعرفه شنو أنا هذا؟ أقول لك شنو. إيه، هذا الحيوان بالعباس يشبه الاخطبوط ولا شايفينه. مرجان الحجرة هذه. قافي العباس قافي. صدق والله انا ماخذها صدق. لا والله يسمعك عليك. يلا المهم تكمل الحلقة، ما نشغل التحشيش. شنو؟ يلا شلون؟ بس هذا ما اعرف شنو اسمه. اقول لك هذا شو اسمه؟ حتى اعرف اسمه شنو هذا. لا اسمه ما اعرفه. غاذفه غاذفه. لا يا لا، لا، اخي. مدفع. شو اسمه هذا خالي؟ مدفع. شوف.